لازم لك وقت باش تعرف اسمح لي، انسان. اسمح لي، أنا ما بصح مع خليتكش الوقت تكمل. اسمح لي، بصح ما مع خليتكش الوقت تكمل. اسمح الناس لي. كامل عطاتو الحق. اسمع. اسمح لي، شوف. تفضل. انا وين النقطة اللي حبيت نوصل لها، اساس النجاح في النادي ولا في المنتخب الاستقرار واستمراريه تاع مدرب. راك هدرت. هذه هي هذه. حسين ماشي مدرب تقول له كلمة ولا يقرا article يديميسيوني. انت راك مدرب، عندك شخصيه، عندك خويا. لا، وقعوا سما له اللي مشاكل. ينتقدك تروح. لا، وقعوا لا له لا. مشاكل. نفهموا. شوف حسين، قول علي كيف لوزيد، داها علي لوزيد. السبه برك وسائل معليش، خلينا الاعلام نقول كيف. حب علي يروح لوزيد. على جره وراوي شوف، يدخلوا في في l'équipe الأول جيب فلان. هو.